قولي لي. ايوه يا بيه. عمرك كم سنه؟ 40 سنه. جاك 40 عفريت لما يلخبطوك هخبطك على نافوخك. عاوزهم كام؟ عايزهم كام؟ ليه ببيع قوطه؟ عمرك كام؟ والنعمه اللي انت عايزه. اللي انا مش عايز حاجه، انا عايز عمرك. ليه؟ ما انا بدي كل الاعمار. انا مش عايز كل الاعمار، انا عايز عمرك انت بس. طب يعني 35 كويس؟ ولا 35. يا ساتر. عمرك كام؟ ما بهزرش معاك ابدا. انا ما حدش يهزر معايا. خلاص هقول الحقيقه. انت يا عمرك كام؟ انت قول ايه؟ 75. ادوني كاتانيلا. تعمل ايه؟ ادوني عصايه. بهزر معاك. سجن. دعابه دعابه والنعمه كنت بدعبك. خلاص. عمرك كام؟ طيب هقول. والله العظيم 3. 21 سنه. 21. طب عشان خاطري. لا بقى، ما دام حلفتني بالغالي هقول لك الحقيقه. 19 سنه.